اولا برحب بكم في سيمينار قراءات في الوثائق التاريخيه. الحقيقه صاحب الفكره نيكولا ميشيل وانا، يعني نيكولا هو مؤسس للسيمينار، وهو للمره الاولى او الثانيه محاضر في هذا السيمينار. طيب، لازم اقول الاول حاجتين عن نيكولا. نيكولا هو مدير الدراسات السابق للمعهد الفرنسي للاثار الشرقيه. هو ساب وظيفته في 9، وعندنا المدير الجديد فيدريك أبيكاسيس هو متخصص في القرن ال19. ولازم بغض النظر عن المناسبه لازم انوه بجد بالمجهود المهم جدا جدا اللي عمله نيكولا ميشيل في تطوير منظومه البحث العلمي على الاقل لدى الباحثين المصريين. يعني نيكولا اقترح واسس وادار السيمينار ده، ودي الحلقه 28، وكمان ورشه تدريبيه للوثائق. احنا بنعمل الدوره الثامنه، بدات في الاسبوع اللي فات، ونيكولا كمان جزء منها. وكان كل الهدف الرئيسي ازاي يبقى الإفاو فعلا منصه او طريقه ان احنا نقدم طريقه مختلفه للتعامل مع البحث العلمي، اذا كانوا المصادر اللي هي بتسيطر علينا كمعلومات. فانا فعلا بحيي نيكولا، واحنا هنفتقده بشده، واكيد فريدريك هيكمل المسيره، بس نيكولا كمان شخص مميز في هذا المجال. طيب، كمان نيكولا كمان كان صاحب ومؤسس ومدير ورشه ثانيه اسمها ورشه القطر النظريه. الفكره البسيطه ان احنا بندعو الباحثين المصريين، ما تعاتبونيش على اللغه العربيه الفصحى بتاعتي، بيقدموا ابحاثهم، سواء اذا كان بعد الدكتوراه او مشروع بحث. وبعدين بنختار 8 وبندعو اساتذه كبار على راسهم ليل لحنا وملك رشدي وامينه البنداري واخرين نقرا الشغل ده، وبعدين نقول طيب ازاي نطور المنظومه ديت يبقى بنعمل بحث علمي كويس. فكمان برضو ده الفضل للامانه لنيكولا اللي فتح الإفاو. انا رايي كده، لان انا شاهد عيان على الإفاو لمده 20 سنه. فتح الإفاو على مصراعيه لخدمه الباحثين المصريين في كل المجالات. هو على المستوى الشخصي كمان للامانه، وده هنفتقده جدا، يعني دؤوب بطريقه بتزهق. يعني ممكن لو انت بتقصده في خدمه انت تتعب وهو ما بيتعبش من تقديم هذه الخدمه. يعني لو بيقرا معاك نصوص انت تتعب هو بيواصل. يعني فعلا مخلص ان يقدم خدمه حقيقيه للبحث العلمي وللباحثين المصريين، وانا شاهد على ده، واكيد كلنا شفنا الطفره الكبيره اللي حصلت في الإفاو مع نيكولا ميشيل. فانا بشكره بشده على كل ما انجزه لنا وللإفاو وللبحث العلمي، وبنفتقدك يا نيكولا ميشيل. طيب، النهارده نيكولا متحدث بقى في السيمينار، هنتكلم بشكل عام عن كتابه الجديد اللي لسه بنار الفرن، يعني لسه طلع من اسبوعين بس في بيترز في بلجيكا بنفس العنوان. والحقيقه ده تتويج لجهود نيكولا السابقه. يعني نيكولا بيشتغل على مجال صعب جدا. احنا بنتكلم طول الوقت على المجتمعات الاسلاميه من خلال المدن، من خلال تمثل الدوله في المجتمعات، لكن نيكولا دايما بيروح للجزء الاصعب، للريف اللي احنا مش عارفين بيحصل فيه ايه، واللي هو 80% من مجتمعات الشرق الاوسطيه والاسلاميه كانت مجتمعات ريفيه. فده جانب مهم جدا جدا ومهمل في الدراسات، ويمكن شغل نيكولا هيخلينا نعيد النظر مره ثانيه في كيفيه تناول تاريخ المجتمعات الشرق الاوسطيه بالانتماء اللي بيعملها. وهو طبعا كان عنده دراسات سابقه في هذا المجال. يعني في نوع من الوثائق احنا كمصريين ساعات يصعب علينا التعامل معهم، زي دفاتر الرزق الاحبسيه. لو شفت لوحه من الرزق الاحبسيه هتتخضوا فعلا، يعني ازاي النص الوحيد بيكتب في حوالي 300 سنه. الرزق قد تسجل في تاريخ وتحدث اضافات عشوائيه بشكل مش منتظم. نيكولا كل شغله كان عن هذا النوع من الوثائق، وازاي يبني من خلاله تاريخ للريف. وكمان عمل مقاله مهمه جدا من وجهه نظري عن الرزق الاحبسيه، شرح بالتفصيل كيفيه انشاء هذا النوع من الوثائق والتعامل معها وكيفيه توظيفها في الكتابه التاريخيه، غير مقالات كثيره. ومن اهم المقالات من وجهه نظري اللي يمكن جزء من الكتاب كمان، ان عمل شغل مهم جدا مع كاترين مايور على خدمات الريف، على الاولياء والمشايخ والزوايا. يعني فتح لنا مجال مهم جدا جدا. ارجو ان باحثين كتير يتابعوا القصه ديت. يمكن يبقى عندنا طريقه نعيد النظر في كيفيه كتابه تاريخ الشرق الاوسط او المجتمعات الاسلاميه في الدول. طيب، الانطباعات الاولى عن الكتاب، انا طبعا اول
طبعا نيلي استاذتنا كلنا. فنيلي كلمتني عن الكتاب بانبهار، قالت انا اول ما خدت الكتاب ما قدرتش اوقف قراءه له. هي قالت كده، وان لغه ممتعه ما ينفعش توقف تقرا الكتاب. وطبعا شهاده نيلي شهاده مهمه جدا للامانه، لان هي لها باع طويل في الدراسات العثمانيه في التنظيرات التاريخيه ازاي ممكن نتعامل مع النص ده. واحنا عشان كده اول ما الكتاب طلع، ونيكولا على فكره مسافر بعد الندوه دي على طول، يعني رايح يركب المطار، يعني رايح المطار، يعني مش عارف مين هيركب. طيب عشان كده احنا بندعو نيكولا يقدم لنا الكتاب اللي احنا نفسنا يترجم بسرعه، لانه فعلا ده لابد ان يقرا من قبل الباحثين المصريين، يعني ان شاء الله يترجم بسرعه. فعشان كده فرصه ان معانا نيكولا يتكلم عربي وهيقدم لنا الكتاب. واتفضل نيكولا. متشكر قوي يا مجدي. انا بشكرك كمنظم للسيمينار، وبشكر كمان فريدريك لانكم الاثنين قبلتوا اقتراحي ان اقدم الكتاب الجديد في اطار الإفاو اللي بعرفه كويس قوي. زي ما قال دكتور مجدي، انا هقدم لكم كتابي الجديد المنشور في بيترز، وهقدمه باللغه العربيه لانه مع الاسف مكتوب بالفرنسي، يعني لغتي، فعلشان يكون عندكم فكره عن محتوى. اخترت هنا صورة من كتاب لوزارك، صورة من قرية في الفيوم في بداية القرن العشرين. ماشي. يعني مش ضروري حسن. أيوة. بس مش هيكون في صور بعد كده مع الأسف، لأنه ما عندناش صور حقيقية من القرن السادس عشر. عندنا نصوص بس، فهتشوفوا بعض النصوص، بس ما كانش ممكن لو ما كنتش عايز اكذب لكم ان اوري صور مش حقيقيه. انا مهتم بشكل عام بالتاريخ الاقتصادي، خصوصاً في مجال المجتمعات العربية قبل الحداثة أو قبل العصر الصناعي، يعني قبل الاندماج في العالم الصناعي. والاندماج ده حصل تدريجياً وفي وقت بيختلف من بلاد لبلاد، ما بين القرن التاسع عشر والقرن العشرين حسب البلاد. والمجتمعات دول كانت ريفية، لأنه معظم سكانها كانوا عايشين في الأرياف، واقتصادهم كان مؤسس على الزراعة. فعشان كده أنا ركزت على دراسة الاقتصاد الفلاحي، وابتديت بالمغرب، والدكتوراه بتاعتي كانت عن اقتصاد الأرياف في المغرب في القرن التاسع عشر، يعني قبل نظام الحماية الفرنسية اللي تأسس في المغرب في عام 1912. أبحاثي الأولانية عن المغرب خلتني أتعرف بشكل أعمق على المسائل والإشكاليات الخاصة للمجتمعات الريفية في العصر اللي قبل الحداثة اللي كنت عايز أدرسه، وبشكل خاص مع مسألة العلاقة ما بين البنية الاجتماعية والجوانب الأساسية للاقتصاد. بعد المغرب غيرت مجال بحثي وابتديت أشتغل على مصر. في الأول نقلت في المجال الجديد ده الإشكاليات اللي اشتغلت عليها في المغرب، بما أنه مصر اندمجت بدري في العالم الصناعي، يعني في القرن التاسع عشر، فممكن نقول أنه العصر اللي قبل الحداثة بالنسبة لمصر هو العصر العثماني، يعني العصر اللي لغاية القرن 18 وبداية القرن 19.
في البداية كنت يعني قريت كتب أندري ريمون، فأول ظني كان إني أشتغل على القرن الثامن عشر، لأني كنت بعرف من أندري ريمون كان مشرفي في الدكتوراه، إنه كان في أرشيفات موجودة في مصر ومتوفرة عن القرن 18 لغاية ما اكتشفت إنه كينيث كيونو كتب كمان كتاب اتنشر في 1992 وعنوانه The Bashas Peasants, Land, Economy and Society in Lower Egypt 1740-1858 عن بالضبط المسائل اللي أنا كنت عايز أدرسها. هو درس مصر الدنيا يعني الدلتا أو الوجه البحري، وكان بيظن أنه أحوال الأراضي والنظام الاقتصادي كان مختلف في الصعيد عنه في الوجه البحري. يعني الظن ده كان بيفتح مجال لأبحاث تانية عن الصعيد في نفس القرن. فمشروعي الأول كان عن الصعيد في القرن 18، بس اكتشفت بعد شوية أنه ما كانش في اختلاف أساسي يا في الاقتصاد يا في أحوال الأراضي يا في البنية الاجتماعية ما بين الوجه البحري والوجه الإبلي في القرن ده، فكان لازم أغير موضوعي. فالمصادر هي اللي قادتني لدراسة فترة أقدم من القرن 18 وهي القرن السادس عشر. اكتشفت في دار الوثائق، أيوة أحسن كده، أوكي. اكتشفت في دار الوثائق كذا مجموعة من دفاتر من الفقرة دي. المجموعة دول عناوينها الحالية هي دفتر الجسور ودفاتر الرزق إخباسي والرزق جيشي، وبعد كذا سنة قريت كمان مجموعة صغيرة من دفاتر التربية، يعني 4 مجموعات. الدفاتر دول هم أقدم دفاتر إدارية موجودة دلوقتي في مصر، لأن كل الأرشيفات المملوكية اختفت ما عدا بعض النسخ على مخطوطات زي كتب ابن دقماق وابن البيعان اللي نسخوا معلومات الروك الناصري، يعني مساحة الأراضي والقرى في 1315. أما دفاتر القرن السادس عشر فالباحثين اللي كانوا يستعملوها كانوا نادرا جدا. محمد عفيفي في عمله عن الأوقاف في القرن السادس عشر، وعماد أبو غازي في كتابه عن بيع الأراضي من قبل بيت المال في عصر الجراكسة، وأنا هرجع تاني لبحثه عن الموضوع المهم أوي ده. فابتديت أنا أقرأ الدفاتر دول في دار الوثائق، وشكلت مشروع نشر واحد من الدفاتر دول هو دفتر الجسور الخاص بمصر الوسطى والعليا. حجم الدفتر كان معقول، كنت أقدر أقرأ يعني بصعوبة طبعا، بس أقرأ معظمه. والموضوع نفسه يعني الري وشبكة الجسور في العصر ده اتهيأ لي إنه سهل، ولكن مع مرور الشهور من الشغل ده حسيت إنه كان في حاجة ناقصة بالنسبة لي. كنت قادر أفهم الجوانب التقنية والجغرافية لشبكة الجسور والحاجات دول، بس الدفاتر دول كانت دفاتر إدارية مش دفاتر تقنية زي دلوقتي شغل وزارة الري. فكانت إدارية وكانت بتتكلم عن ضرائب وحاجات دول، وأنا ما كنتش بفهم حاجة في الحقيقة. فكان لازم عن الجانب ده، وكان جانب أساسي علشان أفهم المصدر نفسه. فكان لازم أبتدي أو أكمل أبحاثي من جهة تانية.
علشان كده كنت محتاج أوسع مجال بحثي علشان يتضمن البنية الإدارية والضريبية والسياسية للعالم الريفي في العصر ده. أول أسئلة تطرحها كانت بتدور حول الضريبة نفسها، الضريبة على الأراضي الزراعية، يعني الخراج. الخراج كان محسوب إزاي؟ على إيه؟ مين اللي كان بيدفعه؟ هل كان في أراضي ممتازة يعني ما كانتش بتدفعوش؟ مين اللي كان بيستفيد من الخراج إلى آخره؟ المفتاح لفهم المسائل الضريبية كانت البنية الاجتماعية. هنا نوع من المصادر اللي قريتها، دول صفحتين من دفتر التربية. الدفتر ده هو أقدم دفتر إداري موجود في مصر من سنة 1528، يعني 11 سنة بعد الفتح العثماني. وكان عندي مصدر تاني مهم قوي وهو القانون النامي، هتكلم عنه بعدين. ماشي. المدخل كان الخراج، المفتاح كان البنية الاجتماعية. طيب بالنسبة للبنية الاجتماعية في المغرب اللي ابتدت أبحاثي فيه عنه، الجواب لمسألة البنية الاجتماعية كان سهل قوي. المجتمع الريفي المغربي كله كان مجتمع قبلي. النظام القبلي المغربي يعني نظام القبائل، أو زي ما بيقولوا هناك جماعات قبائل إلى آخره. كان معروف، نظام معروف، اتوصف كتير وفي كتب قيمة خصوصا من قبل الأنثروبولوجيين. بس المنظر الاجتماعي كان مختلف قوي في مصر. ما كناش عارفين، أو بتعبير أداء كنا جاهلين عن المجتمع الريفي قبل عصر محمد علي. كان إزاي يعني؟ كناس كيونو بس وصف الأرياف في الوجه البحري في القرن 18، ولكن ما كانش ممكن أني أستخرج نتائجه للقرن 18 في القرن 16، خصوصا لأن السياق السياسي يعني تغير بشكل عميق ما بين بداية ونهاية العصر العثماني مع ظهور نظام الالتزام إلى آخره. فكان لازم أدرس مجال جديد ومش معروف، يعني المجتمع الريفي في القرن 16. مسألة تانية مهمة كانت مسألة السياق التاريخي العام للقرن 16، يعني الفتح العثماني سنة 1517 وتأثيره طبعا على مصر. السلطان السليم قتل أغلبية المماليك ودمر نظامهم، بس ما كناش نعرف بدقة تأثير الهزيمة دي على بقية المجتمع المصري، منها طبعا المجتمع الريفي. هل كان في استمرارية ما بين النظام المملوكي والنظام العثماني أو انقطاع؟ استمرارية في هذا المجال، انقطاع فين؟ وده بيرجع لموضوع عثمانية مصر. يعني بدون أن أبحثي جزء من الإشكالية العامة عن عثمانة دي كلمة معروفة مفهومة ولا عثمانية مصر. أو نقول بشكل تاني وفعال أكثر، إيه اللي العثمانيين كانوا بيفهموا من مصر لما فتحوها وحاولوا ينظموها من جديد؟ ما هي نيتهم
في استيعاب مصر داخل الإمبراطورية بتاعتهم. فمسألة المعلومات والمفاهيم مهمة هنا، المعلومات اللي كانت لديهم، المفاهيم اللي كانت عندهم، وخصوصا المعلومات اللي أول الموظفين العثمانيين كانوا قادرين يجمعوها عن مصر، والمفاهيم اللي استعملوها لفهم وضع مصر الجديد كولاية في سلطنتهم. المنهج اللي اتبعته في بحثي كان كلاسيكي، يعني عادي جدا، فأنا مش عايز أطول الكلام عنه، يعني مؤسس على قراية المصادر، بس عايز خليح على 3 نقط. النقطة الأولى بتخص خصوصية القرن 16 بالنسبة للمصادر. القرن 16 يعني أول قرن في العصر العثماني في مصر هو الوحيد من الألفية الثانية في تاريخ مصر، يعني من عصر الفاطمي لغاية أيامنا، الوحيد اللي ما فيهوش كتب تاريخ، زي مثلا كتب ابن تغريبيردي أو الجبرتي إلى آخره، يعني ما فيهوش سرد تاريخي. آخر كتب تاريخ هما كتاب إياس لغاية سنة 1522 والدياربكري باللغة التركية لغاية سنة 1524، والدياربكري استعمل جزء ناقص دلوقتي من تاريخ إياس، وبعدين ما عندناش حاجة لغاية أوائل القرن 17، أي مدة 3/4 قرن. كمان ما عندناش مصادر سردية تانية زي كتب الوفيات، يعني في كتب الوفيات بس، فقليلة جدا بالمقارنة ما بين الوفيات المملوكية، ولا كتب إدارية زي القلقشندي مثلا. النتيجة أن المؤرخين بسبب أنه ما عندهمش سرد يمكن يعني يسيسوا كلامهم عليه، عادة مش عارفين يقولوا إيه عن القرن 16. وإذا بتطلعوا على كتب التاريخ العام لمصر المكتوبة يعني في القرن العشرين، هتلاقوا أنه يعني الفقرات عن القرن 16 يعني صغيرة جدا جدا جدا. علم التاريخ عادة بيبتدي بالأسهل، يعني بقراية المصادر السردية، وبما أن المصادر دول معظمهم سياسية، فالدراسات التاريخية بتدي الأولوية للمسائل السياسية. التيار ده ما كانش ممكن مع القطر 16، والحمد لله، لأني أنا كنت عايز أعمل تاريخ اقتصادي واجتماعي مش سياسي يعني في الأول، فكان أسهل لي أن أروح على طول للاقتصادي والاجتماعي. النقطة الثانية متعلقة بالأولى. إحنا مش ممكن نفسر المصادر الأرشيفية عن طريق استعمال المصادر السردية، لأن السردية مش موجودة، فعشان كده لازم نلتجي للنقد الداخلي للأرشيفات. كل ده طبعا بياخد وقت طويل، بس النتيجة في الآخر بتستحق الوقت ده في اعتقادي يعني. مش هقدم الأرشيفات اللي استعملتها لأنه معظم الجمهور النهارده، أو يعني جزء كبير من الجمهور النهارده مش متخصص في المجال ده، بس في 3 أنواع من المصادر متوفرة في القرن 16: الدفاتر الإدارية، سجلات المحاكم الشرعية، والنصوص العثمانية الإدارية، ومنها أهمها هو قانون نامي مصر.
يعني القواعد اللي اتكتبت في لولاية مصر سنة 1525 يعني 8 سنين بعد الفتح العثماني. والقانون النامي مكتوب بالتركي طبعا ترجم مرتين في اللغة العربية، ممكن تشوفوا هنا النشرين. النقطة الثالثة المتعلقة بالمنهج. عفوا؟ اوكي، هنا افضل؟ كده؟ كده؟ ماشي، شكرا. اوكي، النقطة الثالثة. ايوه. ايوه، النقطة الثالثة عن المصطلحات الإدارية. كل المصادر دول لهم نفس الميزة، يعني ما بيشرحوش المصطلحات اللي بيستعملوها لأنهم أنتجوا جوه الإدارة وعلشان الإدارة، فعلينا أن نفهم معنى الكلمات عن طريق السياق الداخلي من الوثائق، يعني عن طريق المعلومات المجاورة لهم. والحقيقة إنه في البداية ما كنتش بفهم حاجة عن أولاً القراية كانت صعبة قوي، وبعدين الكلمات، يعني الكلمات يمكن شكلها عربي بس معناها ما كنتش عارف معناها بالضبط، يعني رزقة. كلمات زي الدماسة، يعني الدماسة إلى آخره. طيب. وملاحظة أخيرة بالنسبة للمنهج، أنا بقرأ وبكتب في لغة غير لغة الوثائق لأني أجنبي. الوضع ده له سلبيات وإيجابيات. العيب إني محتاج وقت طويل أطول طبعاً من المصريين علشان أفهم، وفي الآخر بفهم أقل من المصريين. المحسن إني مضطر أترجم في دماغي كل اللي بقرأ وكل اللي عايز أكتبه، يعني مش ممكن أأسس حاجة على كلمات غامضة في الأول، وبعدين مش ممكن أختلط ما بين مصطلحات المصادر يعني مصطلحات الماضي ومصطلحاتنا يعني مصطلحات الحاضر. وده اللي بيحصل، ده العيب اللي بيحصل للناس اللي بيدرسوا تاريخ بلادهم أو تاريخ في نفس لغتهم. طيب، هندخل دلوقتي المادة نفسها من الأرياف. ونبتدي بالضرايب زي ما قلت قبل كده، لأنها هي المفتاح. يعني الخراج كان أهم دخل لحكام مصر في العصر المملوكي كما في العثماني. بالنسبة لمبادئ النظام الضريبي ممكن نقول إنه في استمرارية بين المملوكي والعثماني، ولكن كان في انقطاع فيما يخص مفهومهم للدولة. هشرح النقطة دي بعدين. كان في مبدئين رئيسيين في نظام الخراج. أول مبنى الفرق الشاسع والتمييز الواضح ما بين دفع الخراج من جانب واستعماله أو الاستفادة منه من جانب ثاني. والمبدأ الثاني أن الضريبة كانت بتدفعها القرية بالكل، أي بالكامل كوحدة، القرية كوحدة. الوحدة الإدارية كانت بتسمي قرية أو ناحية في العصر المملوكي وناحية في العصر العثماني.
عادة ما كانش في غير قرية واحدة بس في كل ناحية، أو قرية وكفرها أو قرية وكفورها، غير في الصعيد الأعلى اللي النواحي فيها كانت بتتكون عن كذا قرية. أنا مش عارف ليه في الحقيقة، بس ده كان موجود من العصر المملوكي ويمكن أقدم. اللي بيستفيد من الخراج اسمه الجهة في المصادر، الجهة أو الجهات. القرى والجهات كانت منفصلة من بعض، كان مستحيل إنه حد ينتمي للجانبين سواء. الجهات ما كانتش بتعرف من القرية غير اللي بيخص دفع الخراج، والقرية ما كانتش بتعرف من الجهة غير الترامل الضريبي، زي عالمين اجتماعيين منفصلين بعضهم من بعض. في كتابي قررت أتكلم عن الجهات في الأول، وبعدين أرجع تاني للموضوع من وجهة نظر الريفيين أو القرويين. ثم اتقدمت في دراسة القرى والمجتمع الريفي نفسه. فنبتدي بالجهات. من عصر صلاح الدين بداية العصر الأيوبي كل أراضي مصر بقت مقسمة ما بين إقطاعات. الإقطاعات دول معظمهم كانوا متكونين من قرية واحدة أو مجموعة قرى أو جزء من قرية، كانوا موزعين ما بين الأمراء وبعض العساكر والموظفين الكبار. والمبدأ هنا في توزيع الإقطاعات إنه كل إقطاع كان في مبادلة خدمة عسكرية أو خدمة مدنية. الشخص اللي كان بيستفيد من الإقطاع اسمه المقطع كان بياخد خراج يقطعه من القرية مباشرة، مش عن طريق الإدارة المركزية. المقطع كان بيتخير إقطاعه لما كان بياخد منصب أو رتبة تانية، بيع الإقطاع أو هبته ما كانوش مسموحين، والسبب إنه السلطنة كانت عايزة تمنع تشكيل طبقة سيادية أو ممكن نقول الفيودالية. بعض القرى كانت متسجلة لصالح الدواوين كمان مش المقطعين. وعلى جانب هذا كان ممكن لفرد من أفراد النخبة بس، النخبة الحاكمة بس، أن يشتري قرية أو جزء من قرية من بيت المال. القرية المشتركة كانت مسمى ملك بعد الشراء، والمشتري كان يقدر يوقف ملكه، يعني يأسس وقف بعدين على قرية. بس لازم نفهم هنا إنه البيع ما كانش بيع على الأرض نفسها، كان بيع على حق الدولة على الأرض. دي حاجة تانية. يعني إنه الوقف بعدين بعد إيقاف الملك، الوقف كان له حقوق على الأراضي زي حقوق الدولة على الأراضي التانية. بظن إنه العملية دي كانت نتيجة مبدئين. المبدأ الأول هو مفهوم الدولة عند الأيوبيين والمماليك. بيتهيألي إنه ما كانش عندهم مفهوم واحد لما نسمي إحنا الدولة. مفهوم الدولة يعني مفهوم الدولة ما كانش معروف في العصور دول. كانوا بيعتبروا المؤسسات العمومية كمجموعة عناصر شبه مستقلة لها علاقة ما بينهم طبعا، بس كل منها كان له دخله المستقل. المبدأ الثاني هو أن المصالح الدينية العامة زي الجوامع والمدارس إلى آخره كانت تحت مسؤولية أعظم رجال الدولة، السلاطين، الأمراء، الموظفين الكبار إلى آخره. كل سلطان مملوكي كان له سياسته الدينية المعينة في المجال ده.
فكان منهم اللي سمحوا بيوع كتير من بيت المال وتانيين لا، يعني بطئوا العملية دي، وده من نتائج كتاب الدكتور عماد أبو غازي. معظم الأوقاف كانت لصالح مؤسسات في القاهرة نفسها، مش في الأرياف. لكن المماليك كان عندهم سياسة دينية على مستوى البلاد كلها، مصر كلها ومنها الأرياف. فكانوا عايزين أنه في كل قرية، كل بلد يكون في جامع مع إمام وخطيب من أجل تعميق المذهب السني في كل طبقات المجتمع. فعلشان كده اتأسس خلال عصر السلطان بيبرس 1260 1277 نوع جديد من الأراضي اسمه الرزق الإحباسية. كانت الرزق دول أراضي زراعية لصالح يا عائلة شيخ ديني يا مؤسسة دينية زي الجامع مثلا، وعادة في القرى في البلد، يا مصلحة عامة تانية. كانت الرزق الإحباسية بتشبه الأوقاف مع 3 اختلافات. أولاً الرزق ما كانتش بتدفع ضريبة أو خراج، والأرجح أن صاحب الرزق وجهته كان بيأجر الرزق وياخد بعدين دخله من المزارع، مثلا المزارع المستأجر. بعدين مؤسسي الرزق كانوا ناس من القرى مش من النخبة الحاكمة، وعلشان القرى مش علشان القاهرة. فأسسوا جوامع خصوصا في البداية في النص الأول من العصر المملوكي، وبعدين وأكثر زوايا رزق على المقامات وذرائح الأولياء. فممكن ندرس عن طريق المعلومات المسجلة في دفاتر الرزق التطور الديني في الأرياف منذ تأسيس الرزق، يعني الثلث الأخير من القرن 13 لغاية أواخر القرن 16 على الأقل. ممكن مثلا نشوف ظهور الطرقات زي الرفاعية وازدهار عبادة الأولياء في القرن 15، وكل ده واضح قوي في دفتر الرزق. تأسيس كل الرزق الإحباسية كان مفروض يسمح من قبل الديوان، فكان هنا جزء ثاني أو جانب ثاني من سياسة السلاطين الدينية. وممكن نلاحظ أنه نفس السلاطين اللي كانوا بيسمحوا بيوع الأراضي من بيت المال هما اللي كمان كانوا بيسمحوا تأسيس رزق إحباسية بالكثير. يعني نفس السياسة الدينية بالجانبين، جانب للقاهرة أو العاصمة أو المدن الكبرى وجانب للأرياف. نظام الإقطاع كان موجود عند العثمانيين باسم التيمار، نفس النظام، ولكن في مصر الإقطاع كان متعلق بالمماليك نفسهم، يعني بأعداء العثمانيين. فلما دمروا نظام المماليك وقتلوا تقريبا كل الأمراء الكبار وأغلبية المماليك الصغيرين، ألغوا على طول نظام الإقطاع وما بدلوهوش ما استبدلوهوش بالتيمار. شكرا. فأراضي الإقطاعات أي أغلبية قرى مصر اترجعت للدولة، لما نسمي الدولة، لما كانوا يسموا الميري. أوكي، يعني الميري. الميري كلمة تركية ممكن نترجمها بكلمة عمومي أو العمومي. ما كانش عندهم كلمة
مرادفة لمفهومنا للدولة، لمفهومنا الحديث للدولة، بس كان لهم مفهوم واضح للي بيخص مصلحة السلطنة، والمفهوم ده كان موحد، يعني نفس الكلمة لكل جوانب مصالح السلطنة. فعلشان كده كانوا بيعتبروا أنه الحالة العادية النورمال واي للأراضي في مصر هي أراضي الميري، والأحوال الثانية يعني الأملاك والأوقاف والرزق كانت أحوال استثنائية، وما كانش عندهم ثقة قوية بالأراضي دول، لأنها كانت خارج دائرة السلطنة، الدائرة الأقرب كده. فجمدوا من البداية من أول سنين، يعني بعد الفتح، جمدوا أحوال الأراضي، ما سمحوش إنه يكون في أراضي جديدة تخرج عن الميري. حافظوا على الأوقاف والرزق اللي كانت موجودة قبل 1517، ولكن منعوا بيوع جديدة من بيت المال أو تأسيس رزق جديدة علشان نسبة الميري يفضل زيه في أراضي مصر. طيب، فننتقل دلوقتي من جهة النخبة والجهات لجانب القرية أو القرى نفسها. 3 مرات في السنة القرية ككل كان مفروض تدفع الخراج جهتها الخراج، سواء تكون ديوان أو ميري أو وقف إلى آخره. مين اللي كان يدفع الضريبة؟ إزاي كانت محسوبة أو كانت محسوبة على إيه؟ النهاردة الضريبة على الأطيان محسوبة بشكل فردي مش جماعي، وحسب المساحة الممتلكة، وبعدين نوع المزروعات زي مثلا كذا قيراط قطن إلى آخره، والملاك هو اللي يدفع الضريبة. بس في الوقت ده ما كانش في ملكية خاصة للأراضي الزراعية. آخر مستند بيع أرض زراعي بنعرفه يعني في الوثائق، آخر مستند مؤرخ في القرن 11، يعني في النصف الأول من العصر الفاطمي. بعدين نظام الملكية الخاصة للأراضي الزراعية اختفى من مصر لغاية النص الثاني من القرن 19، ونفس الشيء في بلاد الشام وأناضول، وبعدين البلقان في العصر العثماني. السلطان كان له حق على الأرض اسمه الرقابة في المصطلح الفقهي، حق الرقابة، والحق ده كان يسمح له أنه يأخذ الخراج من الأرض. الفقه الحنفي اعترف بالحالة الجديدة دي من القرن 13، وبعدين القانون العثماني مثلا قانون نانينيست والقانونات التانيين عبروا عن نفس المبادئ. فلنرجع للقرية المصرية في العصر المملوكي والقرن 16. الخراج كان محسوب حسب مساحة القرية كلها وقيمة الري في السنة المعتبرة، يعني كم أرض كان في يعني فيضان، يعني علو الفيضان كان كافي، كان إلى آخره. فالحساب كان كلي لكل أراضي القرية. المال الإجمالي المفروض على القرية كان موزع ما بين الفلاحين بحصص، كل فلاح له حصة مثلا عشر الإجمال إلى آخره. حالة الفلاح كانت اسمها الفلاحة،
كانت social status، يعني حالة اجتماعية الفلاحة. بنفهم من المصادر المملوكية ومن قانون نمي مصر أن الفلاحين هم بالذات اللي كانوا مضطرين يزرعوا الأرض ويدفعوا الخراج، وده تحديد الكلمة. ما كانش مسموح أنهم يسيبوا القرية وينتقلوا لبلد تاني. لو عجزوا عن زراعة الأرض كان لازم أنه فلاح تاني يحل محلهم علشان خراج القرية يفضل مدفوع بالكامل. الفلاحين اللي كانوا بيخرجوا من القرية رغم القانون كانوا مسمين المتسحبين. هنا سوري. لو اتقبض عليهم كانوا مضطرين يرجعوا للقرية. ظاهرة التسحب ده معروفة في مصر من القرن الثالث الميلادي، يعني من نهاية العصر الروماني بداية البيزنطي على الأقل. والرأي السائد المنتشر عند المؤرخين أن التسحب كان نوع من فرار القرويين بسبب ثقل الضرائب وأنواع تانية من الضغوط الإدارية غير محتملة. التسحب كفرار. المصادر المملوكية بتوصف حالة الفلاحين كحالة ثقيلة جدا. حتى المقريزي بيقارن ما بين الفلاحة والعبودية، وبيكتب أنه حالة الفلاح أسوأ من حالة العبد. والمصادر دول استعملت في بعض الدراسات التاريخية في القرن العشرين زي كتاب بولياك Feudalism in Egyptian Palestine and Lebanon. الكتاب ده كان مشهور قوي، كان له تأثير عميق خصوصا في الستينات، الخمسينات والستينات، علشان توصف النظام الاجتماعي في الأرياف في العصر المملوكي كنظام فيودالي أو إقطاعي. طبعا كلمة إقطاعية ما كانتش موجودة في الوقت ده في المعنى ده. بس الاطلاع على دفاتر القرن 16 خلاني أغير الصورة دي. في سنة 1528 يعني 11 سنة بعد الفتح العثماني، الإدارة العثمانية في مصر سجلت في دفاتر اسمهم دفاتر التربية مساحة كل القرى، وزادت معلومات مفيدة لفهم أسس عملية الخراج أو الضرائب، منها تسجيل أسماء الفلاحين والمتسحبين. هنا نموذج من الدفتر ده مع أسماء الفلاحين بتوع قرية معينة اسمها ميدنسيس في الغربية في القليوبية. بس لا، في دهلية يمكن، وفي الوقت ده يا في الشرقية يا في دهلية، بس ده تفصيل يعني مش مهم بالنسبة لنا. ماشي. أوكي. كمان سجلوا أسماء المتسحبين، سجلوا اسمهم، وده استغربت عليه لما شفته، لأنه يعني مفروض المتسحبين يكونوا فرين من القرية، يعني مجهول مكانهم الحالي، مش كده؟ بس سجلوا لكل المتسحبين، سجلوا كمان اسم القرية اللي هما موجودين دلوقتي. يعني إنه الإدارة كانت بتعرف كويس قوي تلاقي المتسحبين فين. أنا اخترت إقليم البحيرة كنموذج ورسمت خريطة للقرى اللي استقبلت المتسحبين الجايين من البحيرة، وخريطة ثانية معينة لبعض القرى في نفس الإقليم.
فين يعني المتسحبين من القرى دول راحوا فين. واكتشفت أن المتسحبين دول سافروا لمناطق أغنى من البحيرة ومن أغنى المناطق في الوجه البحري. يعني أنه كان في منطق اقتصادي وراء تسحبهم. الأرجح أو اعتقادي أنهم سابوا قرى ومناطق فقيرة علشان أماكن أحسن وواعدة. فالتسحب يظهر دلوقتي كنوع من هجرة اقتصادية، هجرة إيجابية مش سلبية، مش هجرة يأس. يعني مستحيل نفهم مسألة التسحب ما دام ما فهمناش مين هم الفلاحين. قوائم أسماء الفلاحين الموجودة في دفاتر سنة 1528 بتوري لنا أن الفلاحين كانوا قليلين أو حتى قليلين أوي في كل القرى. وهنا مثلا ده النموذج درسنا من ثلاث أيام في الورشة، نموذج من ميت-دمسيس كان له تقريبا بالمقاس الحالي 1300 فدان بالمقاس الحالي، والاسماء الفلاحين موجودين هنا، وكانوا ممكن تشوفوا اسم كل الفلاحين كانوا 43. اوكي 1300 فدان ب 43 فلاح، يعني تقريبا 30 فدان لكل فلاح. ومش ممكن أي حد يزرع بيده 30 فدان. فطبعا كان لازم الفلاح اللي كان له 30 فدان يستخدم عمال أو مزارعين تانيين، ماشي، واللي بيستعمل يد عاملة كتيرة كده ما بيشتغلش بيده خالص. اوكي، فالفلاحين وده نفس الحساب في كل القرى، وحتى في فلاحين مسجلين بحصة بتساوي مثلا 200 فدان. طيب لو حسبنا مساحة القرية الكاملة بعدد الفلاحين نلاقي إنه لكل فلاح مساحة 30-40 فدان أو أكثر، يعني مساحة ما حدش يقدر يزرعها بإيده. الناس المسلمين الفلاحين ما كانوش مزارعين ولا عمال، بس كانوا قادرين على دفع الضرائب. فالواضح أنهم كانوا هم أغنى الناس في القرية، أي بالتعبير الثاني كانوا هم أعيان القرية. الأرجح أنهم كانوا يستثمروا في الزراعة، وهم اللي المقريزي بقارنهم بالعبيد. يعني ممكن تشوفوا الفرق الشاسع ما بين وجهات النظر. فالنتيجة دي بتطرح مسألة الزراعة المصرية قبل العصر الحديث. حاجة تانية، أيوة نفس الشيء. في البلدان المتوسطية الميديترينيان كونتريز اللي الزراعة فيها متعلقة بالأمطار، أغلبية المزارعين كان عندهم ضيعة صغيرة. ممكن نستعمل كلمة ضيعة يعني بيت صغير ومخراس وبقرين حاجة كده وكذا هكتار. ولكن في مصر الزراعة كانت بتكلف كتير أكثر منه في البلدان المتوسطية الثانية. الأبقار كانت غالية، أغلى منه مثلا في بلاد الشام.
الآلات الزراعية زي النورج أو الساقية كانت خالية، يعني كانت فوق طاقات أغلبية الريفيين. الدياع العائلية الصغيرة المستقلة، أوكي، دي صورة المجتمعات المتوسطية، بس بدون إنه الصورة دي ما كانت مستحيلة في مصر. والمزارعين العاديين كان مصيرهم متعلق بقرارات المستثمرين في الزراعة. علشان كده المجتمع الريفي كان من ميزته عدم المساواة بين القرويين، الوضع اللي كونو وصف فيما يخص القرن 18 واللي بنلاقي عن طريق المصادر كمان في القرون اللي قبل. في العصر المملوكي والعثماني هنا حواجز الإدارة. هاجس الإدارة كان إنها تلاقي مين اللي قادر يدفع الضرائب، فكانت محتاجة تتصل بناس محليين يعرفوا زراعة كويس، يعرفوا أراضي القرية، ويقدروا يدفعوا جملة ضرائب أو كامل ضرائب القرية في الوقت المطلوب. بعدين الفلاحين، يعني الناس اللي كانوا بيدفعوا أو الأعيان، كانوا بيطلبوا من بقية القرويين، يعني المزارعين، العمال إلى آخره، تسليم مبلغ الضرائب اللي هم. الإدارة ما كانتش بتهم بقية الريفيين، يعني المزارعين، فهم غايبين تماما من المصادر، غايبين، يعني أغلبية المجتمع الريفي ملوش وجود في المصادر الوقت ده. فدلوقتي هنتكلم شوية عن السلطة في القرية. كثير من الوثائق بتدي معلومات عن المسألة دي، السلطة في القرية، عن طريق إشارات، فحاولت أفهم الصورة العامة. طبعا في المحاضرة دي أبسط الأشياء طبعا لأنها كانت معقدة أكثر من اللي بقدمه. النقطة الأولى إنه من بداية القرن 14 ما بقاش في موظف في القرى ولا ممثل للدواوين. اللي موجود في القرية كان مباشر أو ممثل لمباشر المقطع أو الوقف. وبعد الفتح العثماني وإلغاء نظام الإقطاع حتى ممثلي المقطعين اختفوا من القرى. الباين أن معظم السلطة في القرية كانت في يد المشايخ، مشايخ الناحية. مشايخ الناحية دول كانوا دائما أكثر من واحد، ما كانش ممكن يكون في شيخ واحد بس للناحية، كانوا أكثر من واحد. مثلا لما القرية كانت بتقدم قضية أو شكوى قدام القاضي في المدينة، كان في زحمة من المشايخ والفلاحين بتنتقل للمحكمة، يعني ناس كتار قوي، مثلا 17 وكلهم يسموا. حتى إني أنا مش قادر أقول إذا كان في اختلاف ما بين مشايخ الناحية والفلاحين، هل هما كانوا نفس الناس أو لا. أنا مش ممكن أقول، لأن في المصادر عادة بيقولوا المشايخ والفلاحين، أو المشايخ ورؤوس الحصص، يعني حصص القرية. ماشي. كان في كمان خبراء في القرية، خصوصا خبيرين، الشاهد اللي كان مسؤول عن معرفة الأراضي والضرائب والحصص، والخولي اللي كان هو المسؤول عن الجسور والعمل السنوي على صيانة الجسور إلى آخره. كان دورهم أساسي في علاقة القرية
بالسلطة الحاكمة. يعني المحافظ أو المدير في الوقت ده كان اسمه الكاشف، يعني دورهم كان أساسي في العلاقات مع الكاشف وكمان مع قاضي المدينة. لما السلطات المركزية دول كانوا محتاجين خبرتهم علشان يفهموا حاجة أو يعرفوا حاجة من حالة البلد، يعني كل المعلومات كانت بتمر عن طريقهم. المشايخ والفلاحين كانت سلطتهم قوية بقدر غياب الإدارة المركزية، وخصوصا لأن الإدارة وحتى المحكمة الشرعية ما كانتش مهتمة بالنزاعات الداخلية للقرى. كان على المشايخ أن يديروا أمور القرية بعيداً عن أبصار وعيون السلطة المركزية. وتقريباً إحنا مش عارفين حاجة عن الحياة الداخلية للقرى لأنه مصادرنا كلها بتيجي من السلطة المركزية وبتعكس رؤيتهم بس. المشايخ كان في إيدهم آلات مالية لا بأس بها، اثنين منها مهمين قوي: المخرجات والمصالح الناهية. المخرجات جزء من الخراج ما كانش مسلم لجهة خارجية زي المقطع مثلا أو الميري، يعني كان فاضل في القرية علشان دفع خدمات زي مثلا حراسة الأراضي خصوصا من قبل قبيلة بدوية مثلا، أو الضيافة، يعني ضيافة VIP اللي كانوا بيزوروا القرية زي الكاشف مثلا إلى آخره، أو صيانة الجسور. الآلة الثانية كانت اسمها مصالح الناحية، وممكن تشوفوها في آخر الوثيقة دي. مصالح الناحية، مصالح الناحية كانت أراضي وجزء معقول من أراضي الناحية، يعني عادة حوالي 5% من أراضي القرية كانت مصالح الناحية. المصالح دول يعني الأراضي دول كان دخلهم خاص لخدمات مفيدة للكل، زي مثلا الشياخة والشهادة. الشياخة يعني وظيفة المشايخ، الشهادة وظيفة الشاهد. وكمان النجار والحداد. ليه؟ لأنه النجار كان لازم يسلح على طول كل الآلات الزراعية، وكمان والحداد نفسه. وطبعا بقى يعني ممكن نتخيل إنه معظم الريفيين ما كانش ممكن يدفعوا على طول خدمات النجارين. فالواضح من مصالح الناحية إنه مفهوم التعاون الجماعي كان موجود وقوي ومعترف من قبل الإدارة المركزية كمان، لأنه الإشارات دول موجودة في دفاتر في دفاتر السلطنة، يعني الإدارة. فخلاصة القول، كل ظواهر دول خلوني أتكلم عن وجود جماعة قروية حقيقية في الوقت ده، وعن مجتمع قروي حقيقي، بمعنى أنه في نفس الوقت المجتمع القروي كان متميز بعدم المساواة ما بين الطبقات، يعني أنه كان في طبقات في الوفيات في القرية، وفي نفس الوقت كان فيها أنواع عميقة من التعاون الاجتماعي لصالح أغلبية الناس. فالقرية كانت هي الإطار الأهم في حياة الأفراد في الأرياف. شكراً.